تمثيلك هذا ما أقنعني، وين كنتوا فيه؟ يبقى وراسك الغالي كنت بالمستوصف. يعل راسك القص إن شاء الله. لولو وين كنتوا فيه؟ قلاتك وقلاتك بالمستوصف. دام قلاتك يعني كذ ما كنتوا بالمستشفى. أقول عطيني هو. شنو؟ عطيني تليفونك. ليش؟ جيبي تليفونك قلت لك بشوفك من تحاكين. شنو هذا احنا وين قاعدين أنا؟ ريلي ما يمسك تليفوني. حط رقم سري ها؟ الله يهداك يا شمور يا ام السناع، انت تعرفين ان هذه اشياء خصوصيه، يعني مو اي احد يمسك تليفون اي احد، يعني تعرفين انت ترضين احد يمسك تليفونك؟ انا غير، انا بكفه والكون كله في كفه ثانيه حبيبتي. وبعدين على شنو حبيبتي؟ حمدوا ربكم انا مقعده ريايلكم عندي في البيت على طرق المعاش قاعدين حبيبتي، ماكلين شاربين وماسحين ايدكم بالطوفه. مالت عليهم من اخوان، ليتهم خذوا السنعه، يا ريتهم ماخذين لي وحده دكتوره ولا مهندسه كان قلت من وراها فايده، ما خذ الا المنكسره والعويه والطايحه الحظ. ليش يا عمري ايش فينا؟ اسم الله علينا الرحمن الرحيم، على الاقل انا بنت جامعيه مو اخوك حتى شهاده ثانويه. اي شحنيني زود، شحنيني خليني اكرهك عشان اعرف اوريك سوات الله. لا عفيه حبيني موتي علي. ان ما بتشيتك دم هاشطصي دارك، يلا ناقله بكي دم. يلا يا ام لسان طول لسانها ترادد بعد، مصيبه صابتك. انا مالي شغل ولا قلت شيء. يعني منتي قايله وين كنتوا فيها؟ شمور سألي خالتي، أنا أصلاً مالي شغل بالسالفة بكبرها، قالت لي أروح معاها الطبيب لأنه ما يصير تروح بروحها، مو مصدقتني؟ روحي سألي خالتي. أنا بعرف، هل بنية باسها قوي؟ ما تخاف مني ليش؟ ليش ما تخاف مني؟ أبي أفهم ليش؟ زين يعني أنا الحين شو لازم أقول؟ ليش ما تخاف مثلكم مني؟ ليش؟ أمشي؟ أمشي. ما أدري من حاجتي أنا. ماشي يا حسين، بنشوف منو بتاخذك بالنهاية. الو، هلا مها. هلا حبيبتي. ها فيك شيء؟ ما فيني شيء، بس مضايقه شوي وقلت ادق لك. واللي عافيك مها، ان كان بتقولين سالفه ضيق الخلق ترى كلش ما فيني اسمعها، كافي طاقه سلبيه. هو شمور اذا ما فضفضت لك وتكلمت عندك وين اتكلم؟ مها انا من عرفتك وانت كل يوم والثاني تحبين، ماكو قلبك قلب طير، يبى صيري نفسي. طق الكل بالطوفة، حتى قلبك طقيه بالطوفة. أحس إني تعبانة، ماني حاسة باستقرار. ما أنا بعرف أنت إيش ناقصك، فلوس عندك، صالون عندك، سفر تسافرين على كيفك، ماكو أحد يحن على راسك، قاعدة بروحك بهالبيت، إيش تبين بالضبط؟ بس أنا حاسة بوحدة، أنا وايد تعبانة يا شمور، تعبت، تبللت، وصلت لمرحلة إني أكلم نفسي، أكلم الطوفة. انت ما جربتي تكوني مقطوعه من الشره؟ خلت كذي ابرك لك. وي كان زين انا ما عندي اهل، شوف العله اللي عندك اللي كل يوم والثاني قاطيني في مصيبه وفي بلوى، حمدي ربك بس.